السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة شهيوات نادية. اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم واحد العصير منعش وبارد في هذا فصل الصيف. هذا العصير بمكونات بسيطة، ما غاديش تحتاجوا لشي حاجة اللي ماشي كاينة في الدار، اللي هي الليمون. كناخذوا واحد 4 الليمونات، 3 كنحكوا لهم قشرة، وحده كنخليوها، واحد الحامضة، واحد الكاس ديال السكر سنيده، وجوج لتر ديال الماء. انا دابا درت ايطرو، غنزيد ايطرو ملي كنا نطحن. هناك واحد الليمونه بالقشور ديالها قطعتها قطع صغيره، وهنا هاد 3 الليمونات حكيتهم، لوزيس ديال 3 الليمونات هادو، ها هما 3 محكوكين وحده بالقشور. صافي هادو هما العناصر اللي عندنا، وندوزو دابا للطريقه. غادي نعصروا هاد 3 الليمونات والحامضه، طريقه سهله بسيطه، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. مقادير حتى هما كاينين في الدار. الليمون يعني راه اي دار كتلقاي فيها الليمون. دابا صافي كنعصر 3 الليمونات اللي بقاو ليا والحامضه ونرجع لكم. دابا بعد ما عصرت دوك 3 الليمونات والحامضه، ها هي كلشي كنديرو في الخلاط الكهربائي. وهاد لوزيس ديال الحامض كنخلطوه مع هاد الكاس ديال السنيده، نخلطوه مزيان. كيجي تقريبا بحال داك اللي كيتباع في المحلات التجاريه. صافي تنخلطو مزيان حتى السنيده كتدخل في دوك اللوزيس ديال الليمون. نديرو كلشي في الخلاط الكهربائي. كندير ديك الليمونه اللي قطعت طريفات صغار حتى هي كنديرها. كندير واحد لتر ديال الماء، ومن بعد غادي نزيد اللتر الاخر. وصافي هذا هو العصير ديالي بعد ما طحنته في الخلاط الكهربائي وصفيته في الصفايه. ضروري ما تصفيه في الصفايه باش يحيد داك داكشي ديال الليمون اللي ديال الحامضه، الليمونه اللي درنا مقطعه. هانتوما الشكل كيف كيجي. المهم انا اكتفيت باطرو تقريبا وشي شويه ديال الماء، ماشي اللي بغاه شويه خفيف على هذا يدير 2 لتر، ماشي مشكل ديال الماء. انا درت اطرو تقريبا شي كاس ديال الماء. صافي انا بغيتو شويه يكون خاتر، انا باش العصير يكون جاري. المهم الشكل ديالو كيف كيجي. وغادي نديرو دابا في الثلاجه واحد الساعه ولا ساعتين حتى يبرد، ورجع لكم تشوفوا كيف جا في الشكل النهائي ديالو. وهذا هو الشكل النهائي ديال العصير ديالي بعد ما برد في الثلاجه تقريبا ساعه او ساعتين، كيكون بارد موجود. هانتوما خاطر، وكنتمنى يعجبكم وتجربوه وتبارطاجيو هذا الفيديو مع الاهل والاحباب والاصدقاء. وشكرا لكم كاملين على كل اللي كيدير شي كومونطير عندي في القناه. كنشكرو بزاف، والصحه والراحه، ونتمنى الى فيديو اخر ان شاء الله.